هو أنت ليه عمرك ما فكرت هو في إله بيجبر عباده على العبادة؟ أمال لا إكراه في الدين دي إيه؟ أمال من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر دي إيه؟ أمال لست عليهم بمسيطر دي إيه؟ فكر كده وعيد تفكير، هتلاقي في حاجات كتير تم تلبسنا فيها. هتلاقي فوق في أمور كتير وكبيرة تم تزييفها لإبعادك عن حقيقة الإله الحقيقي، بجماله، بكرمه، بغناه، بعظمته، بقوته، برأفته، بكل صفاته، بكل معانيه، بحقيقته الحقيقية. خلاك تشوفه من بره إله بيكره الجمال، مع إنه هو خلقك أنت أصلا جميل. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. طب هل المعقول إن لما الإله يخلق خلق في أحسن تقويم هيبقى الإله ده بيكره الجمال ويكره الألوان ويكره الفنون؟ مش منطقي حتى. وفي أنفسكم أفلا تنظرون؟ جرب كده تبص جوه نفسك. أول ما هتبص جوه وأول ما هتبتدي تتعرف عليها وأول ما هتحب جمالها وتحب خلقتها اللي مفيش زيها أبدا، وتبتدي تكتشف أعماقها وأعماق أعماق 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 أعماقها، وتطلع في كنوز وتكتشف في مجوهرات وفي عملات، هتعرف حقيقة الإله فين. هتعرف إن هو أبدا أبدا ما بيحطش عليك إجبار، أبدا أبدا. كل الفروض معناها منح، أبدا أبدا. الإله جميل، يحب الجمال، كريم، عظيم، ليس كمثله شيء.